عاملة ايه يا فريدة؟ بس انت ازاي تدخل هنا؟ ازاي؟ عشان خاطري اهدي بس. انا عارف، عارف انك مش طايقه تشوفيني، عندك حق، بس انا اسف، والله العظيم انا اسف. انا كل اللي طالبه منك انك تسمعيني. مش عايزه اسمعك، وجودك كلفني كل حاجه، ما بقاش عندي حاجه تاني اخسرها يا فريدة. عشان في عز ما انتي كنتي بتدوري على الأمان اتبعتي من الكل، كل اللي حواليكي باعوكي يا فريدة. وأنا جيت وكملت عليكي، كنتي بالنسبة لي كتاب مفتوح، عارف بتحبي ايه وبتكرهي ايه. عشان كده نصبتلي الكمين. مش أنا، اقسم بالله ما انا اللي نصبت لك الكمين. على فكره بقى، جوازه هادي كان بيترتب لها من بدري، من وانتي على ذمته. انا كنت مجرد طعم في طريقك، طعم يا فريد، الشاب اللطيف اللي هيشغلك لحد ما تتطلقي. انا مش مستنيه ادفعك. بصلي كويس يا مهاب، وشوف انا وصلت لايه بسببك. ضيفه في ملكي ومنبوذه من الزمن اللي انا فيه. طلعي من هادي كان كده كده هيحصل، هي كانت مساله وقت. ليليان بس هي اللي استعجلت. عارف ان مفيش حاجه في الدنيا دي ممكن تشفع لي. لا، فيه غبائي. امشي. امشي. حاضر يا فريد، حاضر. همشي. بس والله العظيم، والله العظيم أنا يعز عليا إن أنا أشوفك في الحالة دي وأكون أنا السبب. امشي.